الان شوفوا الباچه، شوفوا الان الباچه، شوفها ما شاء الله. عمي ناوشني اياها. الان وهذا الشيف ظافر هنا. شوف ايش دا يسوي. عندك لحم فوقها يجي هسه. شوف التشريب هاي دا يشربه. شوف هاي باچه احنا بالدنمارك. الله يلا يلا. هاي رقاب هسه راح تجي دور الرقبة. دور الرقاب. شوف هاي رقاب. هلا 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 هلا. مو قلنا خليها بغير ماعون حتى نفرزنها. هاي شو انا اقعد شو دقيتوها علي انا غير تفلسوها. اقعد يم ابو منى. زين جماعة هنا. لك هذول كل شيء مسوين. يمكن يجي فلس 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 لك عيني. هاي قبيلة يراد لها ان شاء الله اكل الزلم على قد افعالها ان شاء الله. يلا يراد. شوف ما شاء الله هواية. وهاي هنا التشريب مال الباچه. اي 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 عظمه. وهذا مال الارقاب. وهنا الاخوان كلها تصور. واحنا اليوم 24 يوليو aften يسمونه ليلة راس السنة. ليلة الكريسماس. هذا راس السنة. هذا راس بابا نويل. راس بابا نويل سويناه. زين. هاي هنا. هاي زين.